عليكم. الضيفه ديال اليوم قمة العصبيه. انا في هذه الحلقة وليت طالب غير السلاكه. علاش؟ لانني كنستضيف واحد الفنانة كطير مع الطيور، واليوم جاي نشاهدكم. المدام تهلاي في الدراري. الضيفه ديال هذه الحلقة هي النجمة بشرى اهريش. فاصل ونواصل. مراد وطاقم العمل كيتصلوا بالضيف وكيعلموا ان غادي تحضر معنا البرنامج talk show سميتو 5 5 على MBC 5. برنامج فيه كتلاقى الضيفه مع جمهورها مباشره، ولكن الضيفه اللي ما عارفاش هو ان الجمهور داير اليد مع مراد، وحتى الضيفه الثانية فاتي جمالي اللي غتكون متفقه مع مراد. المهم كلشي متفق باش يطلع لك ال tension، وسمحي لينا من دابا. مرحبا بكم معنا في حلقة جديدة من حلقات برنامج 5 5. برنامج 5 5 كيستضيف يوميا نجوم 5 5 على قناة MBC 5. معنا اليوم النجمة المغربية بشرى اهريش. السلام عليكم. اهلا، مرحبا بك بشرى. الله يحفظك، بخير، بارك الله فيك. السلام عليكم. بشرى لاباس عليك؟ انا بخير، وانت؟ كلشي مزيان؟ الحمد لله. كيقولوا لي بزاف ان بشرى اهريش قبيحة. انا قبيحة؟ jamais de la vie. فاصل ونواصل. واش مزيان؟ ما نقولهاش. قول. 3 2 1. اي بشرى اهريش درتي مجموعة من العمليات تجميل وفشلات، شنو سبب الفشل؟ لا اله الا الله. عملية تجميل بنت الكلية زعراء. كما كنت انا بديت في 2000 كيف ما بقى انا، وهكا شافني الجمهور اول مرة، وهكا لا، بقى أنا الجمهور وعاقل كله عليا. في مواقع التواصل لا، لا. الاجتماعي عرفوا بشرى اهريش، هزيتي وجه وحطيتي وجه. وجه واحد اللي سنانك كاين. هذوك؟ لا ماشي سناني، درت les facettes. انا راه ماشي ضدك، انا ضد الفن اللي كتقدمي. وقد فمك يا صديقي، قد فمك. انت ضدي انا وضد الفن وضد راسك ملي كطرح لي هاد الاسئلة. وانت نعم. في هاد السن تقدري ديري ادوار جريئة؟ انا في هاد السن علاش شحال عندي انا؟ لا، حيت الا كنتي كديري ادوار، حيت ما عمرنا شفناك درتي ادوار جريئة، واش هذا اختيار ولا صدفة؟ لا، ما كاينش الاختيار وكاين ما كاينش الصدفة. الادوار الجريئة جريئة في الافكار. انت ما عندكش مقومات الجرأة بعدا. وعيني نجاوبك يا صاحبي. كنسولك سؤال ما كتجاوبيش عليه، علاش؟ حتى تقول السؤال كامل ونجاوبك جواب كامل. غوتي عليا انا. نغوت عليك. انتم ما كتعترفوش بالاخطاء. شكون حنا؟ هضر عليا بوحدي يا صاحبي. تغوتيش ما عليا. تجبدش الناس. تغوتيش قولي عليا. انت ما تقولش نتوما، ما تهضرش بصيغة الجمع، هضر بالمفرد. انا بوحدي، ماشي بزاف. انا مالي. انا بزاف عليك. قطع خويا الله يرحم باك. معايا في هذه الحلقة الضيفة المفاجأة، إنها ملكة الجمال المغنية والممثلة فاتي جمالي. نعاودوا الدخلة، يلا نعاودوا الدخلة. مراد اجي شوف لي عندي problème واقيلا في ميكرو. شنو راه باقي ما بديناش الحلقة حنا. علاش بديني انا الثانية؟ كيفاش ندخلك انت الثانية؟ الحلقة ديالي وهي تكون ضيفه. بحال ماشي مشكل. اسمح لي، انا معيط ليا باش نكون انا هي الضيفه الاولى. بدينا وباش نحميو الطرح شعل العوافي مراد العشابي انسحبوا فاتي جمالي وداروا راسهم كيدويو وما فاهمينش، وبالعاني خلينا الميكرو شاعل في البلاطو باش كلشي يتسمع وتزيد ماشي تشعل. الغلط ديالي، ماشي الغلط ديالي أنا. واش واقع شي مشكل؟ يلا عافاك، يلا retouche maquillage الفاتي جمالي. C'est bon؟ يلا 3 2 1. اي معايا الضيفة ديال هاد الحلقة فاتي جمالي. مرحبا بك. تفضلي. صباح. صباح. معنا نجمتين مغربيتين، لاله بشرى اهريش وفاتي جمالي. مرحبا بك. ربي يخليك. بارك عواشرك. علينا وعليك. عندي ال profil ديالي نقدروا نسويتشيو si ça dérange pas. تيتو. شنو؟ تيتو. نقدروا نبدلو. Bien sûr. الا كنا غنتقلبوا البلاصة راه غنعاودوا من الاول. كلي مقاده. ايوا علاش ما غير je فهمتش؟ préfère واحد ال profil. وانت تنوضي السيدة من بلاصة مرا كبيرة تعاودي لا، تنوضيها. شوما. عاملي العينين، عاملي البصيرة. انا معاك، انت احسن ما نشوفش. واش غنبداو ولا نمشي في حالي؟ يلا يلا. 3 2 1 et. فاتي جمالي، واش انت من المعجبات ديال رائدة ديالنا من رواد الفن المغربي بشرى اهريش؟ وقلت لك فوت هذا السؤال. واش ما كتستافديش من التجربة ديالها؟ واش انت عندك غير هاد الاسئله؟ فوت هذا السؤال. علاش نفوت هذا السؤال؟ ما بغيتش نجاوب عليه. هذه راه رمز من رموز الفن الجميل في المغرب. انا ما بغيتش نكون رمز. دابا دغيا درتي فيا. ندور فيك. انت الفنانة الكبيرة ديالنا اللي كنحترموك وكنقدروك، هذه الله حاجة مفروغ يكبر منها. بيك، الله يكبر ولكن بيك. انت وازنه في الميدان. يمكن. شحال فيك من كيلو؟ واش غتستافد انت؟ شحال فيا من كيلو غتوزن؟ اتبعني في العيد. اذا نشوفوا التحدي الاول ديال هذا البرنامج، اننا نشوفوا الوزن ديال الفنانتين بشرى اهريش وفاتي جمالي. متفقين معايا؟ الميزان، ناخذوا الميزان ونعبروا الوزن ديال بشرى اهريش. ويلي على الميزان كاع. اذا اول مرة شنو هو اول مرة التخربيق؟ غادي نعبروا الوزن ديال بشرى اهريش. ماشي بالضرورة خصنا نطلع فوق منه. انا ما عنديش مشكل. دابا فاش غيضرك الا قلتي لنا هذه شحال في مسائل كيلو؟ شخصية يا صديقي. نوضي نوضي طلعي. لا ما نطلعش والله ما نطلع. حتى نوضي طلعي. لا لا حلفت حلفت. لا غتنوضي. لا والله ما نوض صافي. تنوضي نهبروك الله يهديك. لا اله الا الله. بشرى. صاحبي ما بشرى الله لا يهديك. اله بشرى الا تفضلي الله. تفضلي. والله ما غنتفضل. وصافي احترم السيدة، ما بغاتش ما بغاتش. لكن مصيبة كحلة انت، خلينا نتفاهموا بعدا، خلينا عيب السيدة، حدك أيوا. تماه. ايوا انا راه ماشي حد قصير، جمع راسك. لا سكتات لك السيدة انا راه ما نسكتش لك. ما فيها والو تتوزني. واش كنتوزنوا بالكيلوات؟ دير الكيلوات في عقلك. واش غنباتوا هنا؟ شغلك هذاك، هذيك جلسه هذه. نوض صاحبي سير لبلاصتك. عندك انا سحال لك من دوك اللي غنقول لك ما نهبطش لل niveau ديالك، راه ننزل ال niveau ديالك ونوريك علاش قاده وعاد نطلع ال niveau ديالي. احترمتك. شحال كتلبسي؟ غادي تعبري مالك، سير غادي تعبري مالك. وقف لا سميتك راجل، وقف. عفاك عفاك. ويلي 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 على حاله. شتي ال niveau كي داير؟ واش متفقين عليا ولا شحال؟ حسبي الله ونعم. دايرينها اقسم بالله بالعاني. ما خبريش انت جاية صاحبتي، ما سحبيش انت جاية. حتى انا ما في خباريش. انا pour moi انا هي l'invitée principale حتى لقيتك. الحبيبة انا ما عنديش مشكل. لا وهاد هادشي اللي كديرو soit محرشه عليا ولا دايرين ليا شي فيلم أنا؟ ولا bah oui. لا حيت c'est pas normal، عمرني ما شفتو داير هاد الحالة. mais انت كنتي لا خويا الله يحفظك. خويا شفتو راه غتهرس لهم الديكور صاحبي. سير دابا حنا في التصاور. واخا خرج اخويا خرج. واش نسالي ونتصوروا معاك اصاحبي. تصاور دابا. بشرى اللي كنت مبرزطاك نوض نمشي في حالي. حبيبه ديالي لا اقسم بالله. لا حيت لا لا حيت ملي لا حيت ملي دخلت وانتم كتترونوا. راه خاصك تشوفي شنو دار قبل. انا لا خليك معاه، انا ما عنديش مشكل نمشي في حالي. لا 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 والله خليك انت، تتخليك، حيت انت والله كنتي هنا. تتخليك. لا والله ما والله اقسم بالله. شوفي حلفت بالله شوفي انا ما بشرى. بغيتكش لا حلفت بالله. انا ما شوفي انا تيهمنيش هو. حسيت دخلت حبيبتي، برزتك. خليك انت عارفه معزتك، خليك الحبيبة ديالي. اجي هنا باش يكون ال profil لا، لا، ديالك لا، زوين. انا غنمشي. اجي نكملوا، اجي نكملوا عافاك، نكملوا البرنامج عافاك. بيني وبينك نكمل معاك. نكمل معاك. عطا السيدة وقتها. لا ولكن هي راه ما هي راه شنو راه هي راه والو قدامك انت. لا اسمح لي هي كل شيء. عرفتي شكون هي فاتي؟ شكون هي فاتي؟ عرفتي شكون هي الله فاتي؟ يهديك اش تما قلتي على منافقه. السيدة؟ انت هو بركة من النفاق. انت اش قلتي لي عليها؟ اش قلتي لي عليها؟ الله. اش قلتي لي عليها؟ لا اله قلتي لي طالعه كلها بالخوال الخاوي. حسبي الله. ما قلتيش لي متملقه. والله تصرفقك. وديما كديري معايا النميمة عليها. قلتي لي داخله غير ال domaine غير جبهة. لا اله الا الله. لا وهادشي اللي قال لي في les coulisses. اجي اش قلت لك انا شي حاجة عليها؟ قلتي لي انا نقول لك لا لا بلاتي لا لا بلاتي بلاتي نكون واقف. حسبي الله ونعم قلتي لي الوكيل. داخله بالوجهيه اييه وبالتليفونات. قلتيها لي ولا ما قلتيهاش لي؟ واش داها شي تمثيل؟ حرام عليك بشرى. لا انا انا كنقول لك في وجهك. انا اييه انا عارفك تقولها بشرى. وانا déjà وصلتني الهضرة من غير في هذاك التجمعات ديال الفنانين وصلني. alors ما كتعرفينيش اذا. لا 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 ما كتعرفينيش. لا وصلتني الهضرة من تيقتي الناس. مراد، تيقتي وحتى الناس مراد. الاخرين كذبوا. حتى الناس الاخرين كذبوا. لا لا تقوليها تقوليها بشرى. لا لا بشرى. شنقول شنقول شنو ال niveau؟ لا بشرى تقوليها تقوليها بشرى. لا بشرى تقوليها. لا قل هنا. بشرى قالتها. لا بشرى السريان. واش انا هذا مستوايا؟ طلق تقوليها تقوليها. راه غنضربك. قلتيها لي، قلتي لي طالعه بالوجهيات. انا راه كنشهد الحق. هذا واحد المخروض، واحد المنافق، واحد الكذاب. السلام عليكم. بشرى بشرى اجي وكيف ما انا. ديما شعل العوافي كيشعل العافية وكيقلب كيفاش يطفيها. مراد كيكوي وفاتي كتبخ. وبيني وبينكم شكون يبقى معصب قدام فاتي؟ قول لي فين غادي فين غطيح في المصيبة. ما تهضرش معايا، انا ما رجعتش على وجهك، رجعت على وجه فاتي وعلى وجه هاد الناس هادو. 3 2 1 et ندوزو لفقره الجمهور. شكون اللي عنده شي سؤال لفاتي جمالي ولا بشرى اهريش؟ تفضلي اختي. الفنانة ديالنا بشرى اهريش، انا تفرجت فيك في شحال من مسرحية في الرباط. بغيت نعرف زعما كيفاش نقدروا نتفاداو l'exagération sur scène à part في l'exagération ديال ما تطوليش الكوميديا عفاك، ديال ما الارت. تطوليش باختصار. وكتقمعنا حنا، تقمع حتى الجمهور. هذا راه سؤال زوين، عارفه تسول حسن منك. شكون اللي عنده شي سؤال؟ كنت باغي نسول ولكن من بانت لي فيها بحال هكا حاسه براسها ما نسولش. انا حاسه براسي. تفضل ما اخويا. غنجاوبكش حيت حكمتي عليا قبل حاسه براسي. كيفاش قدرتي توصلي لهاد الشهرة اللي انت فيها وهاد المكانة اللي انت فيها بلا موهبة؟ ما غنجاوبكش حبيبي، والله ما نجاوبك. علاش؟ لانك انت حكمتي قبل ما طرح السؤال. اولا لا تستحق اجابتي. نكملوا يلا ندوزو، يلا 3 2 1. اي اش ظهر لكم انتم بجوجات اننا نتحداو ونحيدوا المكياج؟ اش بان لك فاتي جمالي؟ انا ما عنديش مشكل. بشرى اهريش، دخلي معنا في التحدي ولا نلغيو اللعبة؟ لا، غير اللعبة. غير اللعبة. اذا نجيبوا les lingettes ونحيدوا المكياج. رفقه الفنانة بشرى اهريش. تفضلي بشرى. لا ما قلت لك ما نحيدش، واخا عطيني مسح يدي ماشي مشكل. نعم. ما فهمتش انا علاش تشاديه معايا العكس من الاول، ملي جيتي وشاده مع العكس في الاول وانت جاية هكا شاعله من جهتي، ما فهمتش ملي دخلتي. مراد وقيلا انا جاني راسي بحال حط شي ايوا كاس خسرات لينا البرنامج. ايوا انا بحال زايدة حيت جايبني ضيفه ما استضفتيني ما حتى لعبه. ما بغاتش. شوف نوض حسن، خليك مع فاتي والله. فاصل ونواصل. راه صاحبي حشومه هادشي اللي كدير. علاش ما بغيتيش تجاوبي على الاسئلة؟ كاع الضيوف اللي جاو عندي جاوبوا، علاش انت بالضبط؟ علاش دابا اصلا انت طرحتي سؤال؟ هيا انت ما طرحتش طرحت سؤال. لا ما طرحتيش الاسئلة. لا طرحت سؤال. ما طرحتيش الاسئلة. ما تهزيش يدك عليا. انا هز يديا ما تهزيش يدك. ونفوتك من الهيل. ما تهزيش يدك. لانك انت وكنتي بلاصة اخرى كنعم الله شنو يوقع. اشنو غيوقع؟ وراك خماقه صاحبي، راك علاش ما كتجاوبيش؟ علاش ما كتجاوبيش؟ علاش ما كتجاوبيش؟ علاش ما كتجاوبيش؟ ضيفنا حيا في برنامجنا غادي يكون حاصل. بشرى راه غير بغينا نقيسوا لك درجه التحمل والصبر ديالك. الجمهور كله راه معانا وفاتي جمالي حتى هي راه معانا. تحية للنجمه المغربية بشرى اهريش. يونايتد في مواجهة تأرية أمام إشبيلية ويوفنتوس إلى تحسين الموسم. يملك مانشستر يونايتد الإنجليزي فرصة ذهبية لرد الدين إلى إشبيلية الإسباني حامل الرقم القياسي في عدد الألقاب في مسابقة الدوري الأوروبي يوروبا ليج لكرة القدم عندما يلتقيان يوم الخميس في ذهاب ربع النهائي، فيما يمني يوفنتوس الإيطالي النفس في مواصلة مشواره في المسابقة سعيا لإنقاذ موسمه. وستكون مواجهة إشبيلية تأرية لمانشستر يونايتد الذي خرج على يد النادي الأندلسي من ثمن نهائي دوري الأبطال موسم 2017-2018 0-0 ذهابا في إشبيلية و2-1 إيابا في مانشستر، ونصف نهائي يوروبا ليج عام 2020 2-1 في مباراة واحدة نتيجة تداعيات فيروس كورونا. وإشبيلية هو رابع فريق إسباني يصطدم به رجال المدرب الهولندي إريك تين هاغ في المسابقة بعدما حلوا في المركز الثاني في دور المجموعات خلف ريال سوسيداد وأقصوا برشلونة من الملحق الفاصل المؤهل إلى ثمن النهائي، ثم ريال بيتيس من ثمن النهائي. ويحل إشبيلية ضيفا على يونايتد بقيادة خوسي لويس ثالث مدرب له هذا الموسم، وهو في أسوأ حالاته خصوصا محليا حيث يعاني من أجل البقاء في الدرجة الأولى باحتلال المركز 13 بفارق 5 نقاط على آخر المراكز المؤدية إلى الدرجة الثانية. لكن النادي الأندلسي يجد نفسه في المسابقة المحببة إلى قلبه، وحيث لاعبوه معتادون على القتال من أجل اللقب وأظهروا علامات التحسن تحت قيادة مينديليبار، ما يمنحهم بعض الأمل لتخطي عقبة يونايتد.